السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل مربع جديد سهل وبسيط لعمل مفرش للسرير أو بطانية للبيبي أو كمان مفرش للسفرة، وممكن كمان نكون منه شال مستطيل أو بلوزة أو كارديجان أو شنطة، أي حاجة ممكن نكونها من شكل مربع. مربعنا النهاردة في منتهى الجمال والروعة، وأتمنى كمان إنه يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول أعجابكم. بسم الله الرحمن الرحيم. مربعنا النهارده بنستخدم فيه مجموعه من الالوان، تقدري طبعا تستخدمي درجات الالوان اللي انت حباها. هستخدم 6 الوان: الاصفر، واللون اللي هو درجه من درجات البني اللي هو عندنا الكافيه، وعندي اللون البيتي والزيتي الاخضر الزيتي، وعندي كمان البيج اللي هو يعني الافتح شويه من الاوف وايت، وعندي كمان اللون الابيض، وممكن الاوف وايت الاغمق من ده كمان. يعني زي ما قلت لكم الدرجات نقدر نتلاعب بيها زي ما احنا عاوزين. اول حاجه ببتدي اكونها، نبعد بس الخيوط شويه. بنبتدي باللون الاصفر، ببتدي اكون دائره سحريه. هشتغل معاكم بخيط صوف متوسط السمك مع ابره رقم 3.5 ملم او 3.75، لكن الابره دي صحيح هي 3.75 لكن ما يعادل 3.5 ملم من الابر السيليكون والالومنيوم. هسيب مسافه بسيطه من الخيط وعلى 2 من الاصابع هبتدي الف الخيط وارجع للخلف واجي تاني للامام. الخيط مش جنب بعضه، لا عكس بعضه بشكل حرف الاكس، وارجع تاني للخلف. هنلف ايدينا الناحيه التانية. هنا تكون عندي حلقتين، بنزل تحت الحلقه الاولى وبكون فوق الحلقه التانية، اسحبها من تحتها زي ما احنا شايفين. هلف ايدي الناحيه التانية واحده واحده خرج الخيط من على ايدي. بنتاكد ان طرفين الخيط داخل الدائره السحريه. خيط البدايه بحافظ عليه لكن مش بشتغل بيه، بقفل بيه بس في النهايه الدائره السحريه. اما الخيط المتصل بالبكره او الشله ابتدي ارفعه على ايدي عشان اشتغل. قبل ما اشتغل لازم اقفل الدائره السحريه. طب بقفل الدائره السحريه ازاي؟ بيكون عندي على الابره حلقه، بسحب الخيط وبخرج منها بغرزه سلسله. الدائره السحريه حسها واسعه، شدي خيط البدايه دقيقيه مش هيحصل اي حاجه. داخل الدائرة السحرية هبتدي أكون 12 غرزة حشو. طيب غرزة الحشو بيكون ارتفاعها سلسلة، وأنا قفلت بسلسلة، هل يا ترى هرتفع سلسلة تاني؟ لا، نفس السلسلة اللي قفلت بيها هي اللي هعتبرها ارتفاعي لغرزة الحشو. طيب يا رندا، لو أنا بشتغل غرزة نصف عمود بيكون ارتفاعها سلسلتين، يبقى بكمل على السلسلة دي سلسلة واحدة بس. لو بشتغل بالعمود بلفة بيكون ارتفاعه 3 سلاسل، بكمل سلسلتين على السلسلة اللي اشتغلتها يبقوا 3. هنبتدي نشتغل غرز الحشو بتاعتنا. بيكون عندك على الابره حلقه، بنزل فراغي داخل الدائره السحريه، اسحب الخيط واخرج. معايا كده على الابره حلقتين، هسحب الخيط واخرج من حلقتين كده. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. كده خلاص السطر الاول راوند رقم 1 انتهى معايا. خيط البداية بشده كويس جدا، بقفل منتصف او مركز او سنتر الدائرة. هبتدي اروح لغرزة الحشو الاولى اللي اشتغلتها، بدخل تحت حرف الفي ضلعين وبضيف معايا خيط البداية واقفل بغرزة منزلقة. اسحب الخيط واخرج من تحتهم، من تحت الحلقة اللي عندي على الابرة بغرزة منزلقة. فوق ال 12 غرزة حشو هشتغل 12 غرزة عمود بلفة. بعد كل عمود باخد سلسلة مسافة. طيب هرتفع سلسلتين، ودول مجرد سلاسل ارتفاع لكن مش العمود بتاعي، يعني انا هنا دول مش محسوبين معايا من العدد. وابتدي اشتغل اول عمود في نفس الفراغ. ازاي بشتغل العمود؟ بيكون عندك على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة لانه عمود بلفة واحدة بقى معايا حلقتين. هدخل فراغي هو اسحب الخيط واخرج. معاكي 3 حلقات، اسحب الخيط واخرجي من حلقتين، اتبقوا 2 اسحب الخيط واخرجي منه. عمود سلسلة، الفراغ اللي بعده عمود سلسلة، اللي بعده عمود سلسلة، وهكذا عمود سلسلة عمود سلسلة عمود. من تحت ما بسيبش اي فراغات، لكن من فوق باخد سلسلة مسافة. اكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني. في نهاية السطر ابتدي اروح لاول عمود اشتغلته فوق حرف الفي الضلعين الامامي والخلفي، بقفل بغرزة منزلق. طيب نبتدي بقى نضيف اللون رقم 2. خلاص الاصفر انا مش محتاجاه تاني، البني او الكافيه او اي درجة من درجات البنيات بشكل عام. هبتدي اسيب مسافة بسيطة من الخيط والف الخيط حلقة على الهواء. هدخل داخل الحلقة، اسحب الخيط واخرج منها. طرف الخيط بشده بقى في العقدة بداية. هبتدي اسحب الحلقة دي من تحت الحلقة الموجودة عندي على الابرة، وبسحب الخيط بالشكل ده الاصفر، واخد الخيوط معايا في الخلف وامشي لغاية السلسلة. مش بشتغل على الاعمدة، بشتغل على السلسلة الموجودة عندي.
اللون الاصفر بسيب منه 15 سنتي وبقصه بابرة التنظيف، بخيطه ايه خلف الشغل يعني تحت الغرز من الخلف. هبتدي ارتفع سلسلتين، 1 2، هما مجرد سلاسل ارتفاع مش محسوبة معايا من العدد. داخل كل سلسلة ببتدي اشتغل غرزة كلاستر مكونة من 3 عمود بلفة. هبتدي معايا حلقة على الابرة، بلف لفة واحدة، بدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج معايا كده 3 حلقات، الحلقة الاساسية واللفتين اللي انا لفيت ودخلت بيهم. هلف الخيط واخرج من حلقتين بس، واخلي الحلقة الاخيرة بتاعت العمود عندي على الابرة. تاني مرة بلف الخيط، بدخل فراغي، بسحب الخيط وبخرج، بلف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الاخيرة. تالت مرة بلف الخيط، بدخل اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الاخيرة. اصبح معايا 1 2 3 3 حلقات الاخيرة من ال3 اعمدة، والحلقة الاساسية يبقوا 4. هسحب الخيط واخرج من الاربعة، وهاخد سلسلتين مسافة، سلسلة بقفل بيها الغرزة نفسها بتكون رأس وقمة الغرزة، والسلسلة دي اللي بتكون المسافة عندي، لكن انا كده كده باخد بعد الغرزة سلسلتين. تمام. هسيب بقى العمود واروح للسلسلة وابتدي اشتغل كلاستر كمان. 1 2 3، معايا 4 حلقات على الابرة، بسحب الخيط واخرج من الاربعة وباخد سلسلتين مسافة، سلسلة بقفل بيها وسلسلة مسافة، وبكرر دوت لغاية ما اخلص السطر كله. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني كده خلاص في نهاية السطر. نبتدي بقى فوق اول غرزة اشتغلناها بروح اقفل بغرزة منزلقة. بسم الله الرحمن الرحيم. طيب نبتدي بردك نضيف اللون الجديد اللي هو اللون التالت النبيتي او الاحمرات، يعني اي درجة من درجات الاحمر بردك. عقدة بداية. مربعنا النهاردة مليء بانواع الغرز، يعني بنبتدي بغرزة حشو، بنرجع نشتغل بغرزة عمود، بعد كده غرزة كلاستر، بعد كده هنشتغل بغرزة البوب كورن في السطر دوت، وبعد كده بنرجع نشتغل بغرزة العمود تاني، يعني مليان بالغرز وكمان الالوان زي ما احنا شايفين. بمشي بمنزلقة لغاية السلسلتين او السلسلة، خلاص اللون الكافيه او البني هسيبه في الخلف، وزي ما قلنا مع بعض بسيب منه 15 سنتي، وبعد كده ببتدي اقص الخيط وبإبرة التنظيف بخيطه خلف الشغل. طيب بنبتدي نشتغل غرزة بوب كورن مكونة من 5 عمود بلفة، سلسلتين مجرد ارتفاع مش محسوبين من العدد. هبتدي اشتغل في الفراغ. 1 2 3 4 5. طيب نقفل ازاي بغرزة البوب كورن او الفشارة؟ بسحب الخيط لفوق اللي انا كنت شغالة بيه وبخرجه من على الابرة خالص. هعد الاعمدة 1 2 3 4 5. فوق العمود الخامس اللي هو اول عمود عندي بدخل تحت الحرف الفي اللي هي الضلعين الامامي والخلفي، وبسحب بدخل تاني ادخل الحلقة اللي انا سبتها على الابرة بصباعك الاوسط، اضغطي الغرز دي للداخل واسحبي الحلقة دي من تحت حرف الفي للغرزة الاولى، وخدي سلسلة مسافة. كمان مرة في نفس الفراغ هشتغل غرزة بوب كورن تانية، يعني في كل فراغ بشتغل 2 بوب كورن. 1 2 3 4 و5. كل غرزة بوب كورن فيها 5 عمود. خلصتي اسحبي الخيط لفوق وسيبي الحلقة خالص، روحي الاول عمود بتبتدي تعدي 1 2 3 4 5 من جهة اليسار، ادخلي تحت حرف الفي الضلعين الامامي والخلفي للغرزة الاولى، ضيفي تاني الحلقة اللي انت كنت سايباها، اضغطي الغرز كلها للامام واسحبي الحلقة دي من تحت حرف الفي او ضلعين الغرزة الاولى اللي انت دخلتي تحتها، وخدي سلسلة مسافة زي ما احنا شايفين بالشكل ده. وابتدي اكرر فوق، بسيب طبعا غرزة الكلاستر اللي تحت وبشتغل بوب كورن سلسلة، بوب كورن سلسلة، وبعد كده اروح للفراغ اللي بعده 2 بوب كورن، وطبعا ما ننساش ان ما بينهم سلسلة، وبعد كده 2 بوب كورن 2 بوب كورن 2 بوب كورن، لكن انا من فوق بشتغل بوب كورن سلسلة بوب كورن سلسلة بوب كورن سلسلة، لكن من تحت انا في كل فراغ بشتغل مرتين. بكرر بقى دوت لغاية ما بوصل الى نهاية السطر وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني وكده خلاص ختمنا السطر بتاعنا زي ما احنا شايفين. بنبتدي بقى نروح لاول غرزة بوب كورن، بننزل تحت طبعا الفراغ خاص بيها فوق الغرزة نفسها اهو، بقفل بغرزة منزلقة. طيب نبتدي بقى نضيف اللون الجديد واللون الزيتي او درجة من درجات الاخضر. عقدة بداية، وبسحب الحلقة الجديدة من تحت الحلقة الموجودة عندي على الابرة، وبسحب كل الخيوط عندي لغاية بردك ما بوصل للسلسلة اللي هي المسافة ما بين كل غرزة وغرزة.
طيب خلاص اللون النبيتي بردك بسيبه، ما بسحبش معاه غير اللون اللي انا بخفيه بس ايه معاه. هرتفع سلسلة ارتفاع غرزة الحشو داخل الفراغ، وممكن نستبدل غرزة الحشو بغرزة النصف عمود. داخل الفراغ هبتدي اشتغل غرزة حشو، بتكون معايا على الابرة حلقة، بنزل فراغي مباشرة، اسحب الخيط واخرج معايا حلقتين، بسحب الخيط واخرج منهم بغرزة حشو. سلسلتين، 1 2 بيكونوا طبعا فوق البوب كورن، وبسيب البوب كورن تحت السلسلتين واروح للفراغ اللي فيه سلسلة وبشتغل حشو. سلسلتين، 1 2 نسيب البوب كورن ونروح للسلسلة نشغل غرزة حشو. سلسلتين، 1 2 ونسيب غرزة البوب كورن واروح اشغل حشو، وهكذا السطر بتاعي كله حشو سلسلتين حشو. وطبعا تحت السلسلتين بسيب غرزة البوب كورن او الفشارة بتاعتي. هكمل السطر كله وارجع لكم تاني نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني والسطر الجديد هنبتدي بقى نقفل بغرزة منزلقة فوق اول غرزة حشو اشتغلناها، وارجع اغير اللون للون الجديد البيج، وبردك بمشي لغاية السلسلتين. فوق كل سلسلتين بشتغل غرزة بوب كورن واحدة، تمام. بعديها سلسلتين، هرتفع 1 2 سلسلة ومش معايا من العدد، وابتدي اشتغل 5 عمود في نفس الفراغ. 1 2 3 4 5. خلصنا ال5 عمود، ببتدي اسحب الخيط لفوق وبعد من اليسار 1 2 3 4 5. تحت الضلعين امامي والخلفي بدخل للعمود الاول وبسحب كمان الحلقة اللي انا سحبتها لفوق من تحتهم، وباخد سلسلة بقفل بيها وسلسلة كمان باخدها مسافة، تمام. يعني انا باخد فوق الغرزة سلسلتين، تمام. ابتدي اروح اقرر اسيب غرزة الحشو، وفوق السلسلتين بشتغل بوب كورن وسلسلتين، بوب كورن سلسلتين، بوب كورن سلسلتين، لغاية ما بوصل الى نهاية السطر. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني في السطر الجديد. نبتدي بقى نقفل السطر بتاعنا بغرزة منزلقة فوق اول غرزة بوب كورن اشتغلناها، وبرجع تاني اسحب، هسيب اللون ده وارجع تاني اسحب اللون الزيتي، بس نجيبه بس ايه بعيد عن الخيوط. هسحبه من الحلقة الموجودة عندي على الابرة وامشي بردك لغاية السلاسل الاتنين بغرزة منزلقة. هنسيب الخيوط في الخلف كلها. ابتدي بقى اشتغل هنا 3 عمود بلفة، وبعد كل 3 عمود فوق كل فراغ بيقابلني فيه سلسلة او سلسلتين. احنا طبعا عارفين هما سلسلتين، لكن واحدة بيهم كنا قفلنا بيها البوب كورن والتانية كانت المسافة. هنشتغل 3 عمود فوق كل فراغ بيقابلني، وبعد كده باخد سلسلتين مسافة. طيب نرتفع سلسلتين ومش بنحسبهم من العدد، هم مجرد سنادة. بشتغل 3 عمود بلفة في نفس الفراغ، 1 2 3 2 سلسلة 1 2، وبروح فوق كل بسيب البوب كورن وبروح فوق كل سلسلة بشتغل 3 عمود سلسلتين، 3 عمود سلسلتين، 3 عمود سلسلتين، وهكذا. فوق كل فراغ بنشتغل 3 عمود. فوق البوب كورن بتجاهلها باخد فوقيها سلسلتين، وبكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية السطر. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين كده خلص السطر بتاعي. عملت تعديل واحد، وطبعا لازم اقول لكم على كل حاجه بعملها، من غشنا فليس منا. انا كنت بشتغل 3 عمود سلسلتين، لا انا خليتهم سلسله واحده بس يا بنات، لاني حسيت السلسلتين هيخلوا الشكل معايا كبير، يعني هيخلوا معايا الفراغات كبيره ومترهله، فانا ما حبيتش ان انا اعمل ترهل في الشكل. لا اكتفيت بسلسله واحده بس، يعني اشتغلت 3 عمود سلسله 3 عمود سلسله، وهكذا حتى خلص معايا ايه، او حتى انتهى معايا السطر. طيب السطر اللي جاي والسطر اللي بعده المفروض بنشتغله بدرجة الاوف وايت اللي هو اللون السمني، لكن هو معلش مش متوفر معايا النهاردة، لكن هنشتغل بداله بالابيض. لكن انتوا بالنسبة لكم اذا متوفر او هتعملوا الوحدة وتكونوا منها المفرش، فاحنا بنشتغل باللون الاوف وايت في السطرين اللي في الاخر. هبتدي بقى اروح لاول غرزة عمود اقفل بغرزة منزلقة، وهبتدي امشي بمنزلقة لغاية العمود الاخير كده 2 3 منزلقة. وصلت كده للعمود الاخير عندي، هبتدي اضيف في العمود الاخير اللون الجديد بتاعي. بنقفل عقدة بداية وبسحب الحلقة الجديدة دي من تحت الحلقة الموجودة عندي على الابرة، وبمشي لغاية السلسلتين او السلسلة بغرزة منزلقة.
هبتدي بقى هنا اكون الشكل المربع بتاعي. طيب اول فراغ هبتدي اشتغل فيه الزاوية. الزاوية بتكون مكونة من 3 عمود سلسلتين، 3 عمود لكن ب2 لفة مش بلفة واحدة، بمعنى هرتفع 1 2 3 سلسلة، ومش هعتبرهم حاجة، انا بعتبرهم بس مجرد سنادة توصلني لارتفاع مقارب للغرزة اللي هشتغلها، وهي غرزة عمود ب2 لفة بيكون ارتفاعها 4 سلسلة، يعني السنادة بتاعته بتكون اقل سلسلة. تمام. نبتدي بقى نشتغل اول عمود ب2 لفة. معايا على الابرة حلقة بلف 1 2، بمعنى انك تلف الخيط على الابرة مرتين. لو قالك عمود بلفة لفي مرة واحدة، لفتين لفي مرتين، 3 وهكذا. بدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج. معايا كده كام حلقة على الابرة؟ 1 2 3 4. هسحب الخيط واخرج من حلقتين يتبقوا 3، اسحب الخيط واخرج من حلقتين يتبقوا 2، اسحب الخيط واخرج منهم. كده عمود 2 3. خلاص بقى الخيط الابيض ده نبتدي نلفه معانا كده، بناخد سلسلتين الزاوية او 3 سلاسل، 1 2 خليهم 3، ونرجع تاني في نفس الفراغ نكون 3 عمود ب2 لفة. 1 2 3. مش هاخد سلاسل يا بنات من فوق تماما. تمام. هسيب بقى ال3 عمود واروح اشتغل 3 عمود بلفة واحدة كده، لفة واحدة على الابرة، وبدخل اشتغل في الفراغ ده 3 عمود. 1 2 3. بردك مش هاخد اي مسافات ما بين الفراغ والفراغ، ما باخدش سلاسل من فوق. ال3 فراغات اللي جايين بشتغل فيهم 3 حشو 3 حشو 3 غرزة حشو كده. 1 2 3، وممكن نستبدلهم ب3.5 عمود. هسيب ال3 عمود واروح اشتغل 1 2 3 حشو، بردك بسيب ال3 عمود واروح اشتغل 3 حشو. 1 2 3. برجع تاني زي ما انا هنا كنت 3 عمود بلفة واحدة، هروح بردك هنا 3 عمود بلفة واحدة. 1 2 3. طيب رجعنا بقى للمكان اللي جاي. انا بكون كده عندي فراغ 2 3 4 5 6. بشتغل بكرر اللي انا عملته دوت في ال6 غرز اللي جايين بنفس الطريقة، وبكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية السطر. يعني ايه بكرر يا رندا؟ يعني هشتغل في الفراغ اللي جاي زاوية جديدة مكونة من 3 عمود ب2 لفة، 3 سلسلة، 3 عمود ب2 لفة. 1 2 3 3 سلسلة، 1 2 3. ولو بتشتغلي ب2 سلسلة هيبقى في كل الزوايا 2 سلسلة. كمان مرة في نفس الفراغ هو لانه زاوية بشتغل فيها مرتين، 3 عمود ب2 لفة. 1 2 3. بدون سلاسل من فوق بنشتغل 3 عمود بلفة واحدة، 3 حشو 3 حشو 3 حشو، يعني بكرر 3 مرات، ارجع 3 عمود بلفة واحدة، وهنا بكون زاوية، وبفضل اشتغل بنفس الطريقة دي زي ما احنا شايفين كده. احنا كونا جانب من جوانب المربع وكونا 2 من الزوايا. بكرر دوت لغاية ما بوصل الى نهاية السطر واكمل السطر الجديد مع بعض. رجعت لكم تاني، وفي نهاية السطر بعد ما اشتغلنا اخر 3 عمود بروح لاول غرزة اشتغلتها في السطر وبقفل بغرزة منزلقة. خلاص السطر اللي جاي كله بيكون عندي الشغل على الغرز، بمعنى اني بشتغل فوق كل غرزة عمود عمود بلفة واحدة بس زي العمود اللي تحت بالظبط، يعني ما بشتغلش عدد زيادة خالص، ما عدا بس في الزوايا ببتدي اشتغل 2 عمود 3 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود بلفة كده، سلسلتين، وابتدي اشتغل عمود بلفة فوق العمود الاول، والعمود اللي بعده عمود بلفة واحدة، واللي بعده عمود بلفة واحدة. طيب وصلت للزاوية، اما ان انا اشتغل 3 عمود سلسلتين 3 عمود، او 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود، او اشتغل عمودين سلسلتين عمودين، وانا اكتفي بعمودين سلسلتين عمودين. 1 2. بس عفوا هما مش هيكونوا اعمدة بلفة واحدة، هيكونوا عمودين ب2 لفة. 1 2 سلسلتين 1 2، وكمان مرة في نفس الفراغ عمودين ب2 لفة. 1
2. وعلى فكرة يا بنات لو اشتغلتهم بلفة واحدة هيكون نفس الشكل، مش هيختلف اي حاجة، لكن انا عشان خاطر بلتزم بالباترون او الموديل اللي معايا لازم اقول لكم بردك المعلومة ايه صح. لكن ايه ينفع وايه ما ينفعش؟ لا، ينفع نشتغلها بغرزة عمود بلفة واحدة، مش هيحصل اي حاجة. فوق كل غرزة بتقابلني بقى غرزة عمود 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 لغاية ما بوصل لسلسلتين الزاوية. هبتدي اشتغل فيها 2 عمود ب2 لفة، 2 سلسلة، 2 عمود ب2 لفة، وارجع اكرر فوق كل غرزة بتقابلني بقى ايا كانت الغرزة اللي تحت، غرزة عمود، غرزة حشو، غرزة عمود ب2 لفة، بشتغل فوقيها عمود بلفة واحدة زي ما احنا شايفين بالشكل ده. حتى غرز الحشو انا بشتغل فوقيها عمود بلفة واحدة لغاية تاني ما برجع اوصل لسلسلتين الزاوية. فوق سلسلتين الزاوية بنشتغل زي ما قلنا مع بعض. بكمل انا كده هنا اهو الحشو اللي بعدها عمود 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 وهكذا. طيب طريقة التشبيك لوحدتنا النهاردة بتكون باستخدام الخيط والإبرة أو باستخدام غرزة المنزلقة، وإذا حابين تستخدموا طريقة غرزة الحشو مفيش أي مشكلة. كل الطرق دي موجودة، بالإضافة كمان لأكتر من 12 طريقة للتشبيك موجودين ليهم فيديوهات خاصة على القناة، اللي يحب يراجعهم أتمنى أنهم ينولوا إعجابكم. كده خلاص احنا خلصنا كل غرزة فوقيها غرزة عمود بلفة زي ما احنا شايفين. وصلت تاني للزاوية، اشتغل عمودين ب2 لفة، 1 2 سلسلتين، 1 2 كمان عمودين ب2 لفة. طيب بكرر بقى بنفس الطريقة لحد ما اوصل لنهاية السطر. طيب انا لو حابة ان انا يا رندا ازود سطور تاني ينفع؟ ينفع، مفيش اي مشكلة، لكن هنشتغل باي طريقة. هشتغل فوق كل عمود عمود بلفة واحدة، فوق الزوايا نفسها كمان هيكونوا بلفة واحدة، لكن عمودين سلسلتين عمودين. تمام. السطر ده بيكون اخر سطر بشتغل فيه في الزاوية بعمود ب2 لفة. السطر لو حابين بس تكونوا سطر تاني، هو عامة الموديل كده بيكون ده عدد سطور، لكن انتوا لو حابين تزودوا عدد السطور باللون القاعدة المفرش مفيش اي مشكلة، تقدري توصلي للحجم اللي انت حباه من عدد السطور. بيكون كأنك بتشتغلي مربع مصمت او مربع اعمدة، فوق كل عمود عمود وفوق سلسلتين بشتغل عمودين سلسلتين عمودين. لكن بكده بكون وصلت معاكم لنهاية الفيديو النهاردة او فكرتي النهاردة. اتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول اعجابكم. ما تنسوش فضل الله يسع امرا اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي. وما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس علشان يوصلكم مني كل جديد، وكمان ما تنسوش تتابعوا صفحتي على الفيسبوك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.